Do you feel Arab? عربي، عم نحكي عربي على الأصول. ولو إنه بطاقة من دون مفعول، بس نعم. أنا بقول أنا لبنانية. أنا منا عربية لغة عربية، بس أنا لبنانية. نعم، لأني بحكي اللغة العربية، وحسب أنا مفهومة لحدا عربي، يعني هذا إنسان بيحكي عربي. أوكي، بحكي العربي، بعيشها بلبنان، بس بأنه عن جد عربية وهيك ما كتير. إنه more or less شوي يعني، حتى لو العربي تبعي كتير مش منيح. أنا بحس كل ما أكبر كل ما نصير عرب أكتر. أنا لا. ولا أنا. أنا لا، ما بحس هيدا الشيء. كلا أكيد لما أسافر. طبعا بيطلعوا فينا مكروهين يعني صرنا. حتى لو 3/4 الغرب بيكرهك لأنك عربي، هو لازم الواحد ينبسط لأنه مكروه من الثاني، يمكن غيري من الغرب للبنان للعرب. عندي شيء عربي، بس بذات الوقت بحس إنه عندي شيء هيك من برا. بحب حس حالي إنه أنا عايش بهالعالم كله، سو إنه إيه ولا رح أقول إيه ولا. أكيد نعم. أكيد نعم. إيه أكيد. أكيد نحن بلد عربي بالنهاية لبنان. بس إنه لبنان عنده كتير تأثير من البلاد الأوروبية، يمكن أقل من البلاد العربية الباقية. أنا الفيزيون اللي عندي إياها من إنه العالم العربي هي أكثر الخليج. بس حالي الساوث هيك، لاتين أمريكا. أنا كمان شيء أصلا. ما بعتقد إنه الشعور بيختلف بين عربي يعني كإنسان بين عربي وشخص تاني. بفتخر إن عربية، بفتخر إن لبنانية بالأحرى. ماذا يعني بالنسبة لك أن تكون عربيا؟ هون عم بيجاوبون على السكن في وطن عربي، الانتماء إلى مجتمع يتجاوز الحدود الوطنية، تشارك نفس الأرض، تشارك هوية واحدة، رفع علم الأمة الأكثر افتخارا في العالم. لا شيء من ذلك لدي شخصيتي الفريدة. حسيت في كتير شعر. أنا صراحة ما بيعني لي الشخص إذا عربي أو مش عربي، بيعني لي أكتر الشخص كهو كشخص شو. حتى طريقة حياتنا وهيك بتضلها كتير مختلفة عن الغرب. إنسان بيكون ابن بيئته، يعني نحن اليوم ما بنفكر مثل ما الأوروبية بيفكروا، ما بنفكر مثل ما الأمريكان بيفكروا. أنا بحكي عربي وعايشة بمنطقة تعتبر الدولة العربية، لا أكتر ولا أقل. أكيد لتكون عربي بدك تسكن بوطن عربي، هيدا أول شغلة. لفات إن أنا عايش بوطن عربي، بس السكن في وطن السكن هذا هو كل شيء. أنا عربية عندي، إيه إنه أنا إنه ساكن بأرض مساقة بإنه أرض عربية، عربي وبحكي عربي وبس. لازم تكون أنت عايش ببلد عربي حتكون عربي يعني. بس ما فيك تكون بذات الأرض منك عربي. جاي من برا مهاجر أو شيء على بلد عربي، لا ما حيكون عربي. لا، ما أنت بتكوني عربية ما ضروري تكوني بسكن وطن عربي، ما فيك تكوني عربية وتكوني عايشة برا مثلا، بس أنت عربية. نحن اللي خلقنا هون أكيد عربي، يعني بما إنه خلقنا ببلد عربي. السكن في وطن عربي ومشاركة نفس الأرض ونفس الهوية كمان، الهوية كمان ضرورية. بعتقد إني بشارك مش نفس الأرض، بشارك كتير أشياء مع كل الناس العربية. تشارك هوية واحدة، لأنه الهوية شيء كتير مهم. بشارك كل العرب هوية واحدة. أنا بشوف تشارك هوية واحدة. الانتماء إلى مجتمع يتجاوز الحدود الوطنية. لا شيء من ذلك لدي شخصية فردية يعني. هو لا شيء من ذلك لدي شخصيتي الفردية. رفع علم الأمة الأكثر افتخارا في العالم. الانتماء إلى مجتمع يتجاوز الحدود الوطنية. في شوي من كل شيء عنا وعايشين على ذوقنا نحن، بس إنه الطريقة اللي عايشين فيها هي مثل خلطة بين تبع كل هول الكالتشرز. أنا في يكون بأمريكا وأنا حاسة حالي لبنانية. إذا حدا بيسافر على أمريكا وبيروح على أوروبا وبيروح على غير بلد، إذا بناخد كل هول البلدان ونحطهم مع بعض وبنخلطهم بيطلعنا لبنان تقريبا. نحن بوابة الشرق للغرب، وبقول إنه ما في مثل لبنان. في نظرك يعد اتحاد الأمم العربي مشروع المستقبل الوحيد أو وهم تاريخي، إنشاء ضروري، أو نظام سيطرة وتحكم؟ إذا في اتحاد عربي وهم؟ أكيد وهم تاريخي. أنا كمان بحسه وهم، ما بحسهم ما بيفيدوا بالشيء. لا ما ما فيه شيء. لو بدها تشتي غيمت. بلا معنى، مثل عم بيسألني على شيء ما بيهمني. أنا بنظري نظام سيطرة وتحكم ووهم تاريخي اثنين. نظام سيطرة وتحكم. بعتقد نظام سيطرة وتحكم. المفروض يكون إنشاء ضروري.
أنا بقول مشروع المستقبل الوحيد. مشروع المستقبل الوحيد. إنشاء ضروري إنه يكون في اكتفاء ذاتي عربي. لشو بيهدف؟ هون فينا نحدد أكتر. بطريقة مضبوطة، هيدا شيء ضروري لازم يكون. مثل في اليونيون أوروبيان ليه ما رح يكون في الاتحاد العربي؟ إنه ليش لا؟ هيدا بيساعد البلاد. نحن عم نقلد الغرب، بس نحن بدنا نواجه بعدين الغرب. ما زبطت لانه كانت فوكست على الدومينيشن بارت. فينا نكون متحدين، فينا نحط ايدنا بايد بعض، فينا نعمل وطن عربي. احسن ما اقول انا سورية وانا لبنانية وانا سعودي، خلينا نقول نحن عرب، نحن أمة واحدة. بس I think being united is important. الطريقة الوحيدة يلي نتقدم هو إذا اجتمعنا مع بعض، بس ما بعرف هيدا الجامعة كيف بدها تكون صراحة، يعني بدها كتير تفكير. تحس أنك تنتمي أولا إلى وطنك، العالم، مدينتك أو إقليمك، العالم العربي. رجعنا. أنا أولاً بنتمي لوطني. بحس حالي بالعالم، بالورلد، كل المجتمع. لأنه بلاقي إنه كلنا ذات الشيء، كلنا إنسان وهيك. لا، وطني. أنا أول شيء بحس حالي بنتمي لمدينتي، بعدين بنتمي لوطني. أولاً أكيد مدينتك أو إقليمك. وهذا الغلط يمكن من اللي هن بحسسونا إياه حوالينا، بخلونا يمكن نحس إنه بننتمي لديننا أكثر من إنه نحن لبنانية. I do feel very patriotic about Lebanon يعني. بحس أنا بنتمي لوطني، عندي ولاء للبنان ما حدا عنده إياه. أنا شخصيا ما بحس إنه هالقد عندها الوطنية. بحس لعائلتي. لوطني. وطنك. العالم. أنا بقول وطني أول شيء. لا، بحس إنه للعالم. وطني. أكيد وطني. أنا بالنسبة إلي لوطني. ما هو نظرك في التطرفات الدينية في العالم العربي؟ يا تعتيري. إنها تتطور في اتجاه سلبي، إنها تتطور في اتجاه إيجابي؟ لا أظن أن التطرف في حالة تطور. لا أدري. تتطور في اتجاه سلبي، لأنه ما بعمره كان تطور. هو التطرف في حالة تطور بس عم بيتجه اتجاه سلبي. ما في تطرف منيح، لا إن كان على هيدا الميلة أو على هيدا الميلة. التطرف هو شيء عم يأذي، وعم بيأذي أول شيء قضية أصحابه. التطرف أبداً ما وصل لشيء ولا بأي دولة عربية. طالما حدا آمن بشيء وما عم بيفرضها على غيره، تمام، ما في أحلى منها. But I think more than evolution, I think it's also part of our reaction. اشياء الظواهر اللي عم نشوفها داعش وهالقصص، فكل واحد عم ياخدها لمنحى لإله. نحن العرب ما مش بين ايدينا يعني، نحن بس عم ننفعل، وهيدي الطريقة it's a valid point of view، يعني في كتير عالم بيفكروا هيك. لا، أنا تتطور في اتجاه سلبي أكتر. أكيد مثل ما عم نشوف إنه كيف العالم عم تقتل بعضها ومن كل دين أو غيره، فلا بتخيل إنه شيء سلبي منه شيء منيح. الناس لازم تمارس دينها لا لحالها، ما لازم ينفرض علينا دين، ولا لازم نحارب باسم الدين. حاربوا باسم المحبة والسلام أفضل من هذا كله. يعني إذا حدا بده يتطرف بقصة الحرية يتطرف بقصة الحرية، بس لأنه خلص صار حر، عم بيعملها بينه وبين حاله، بس ما عم بيفرضها على بقية المجتمع. أكيد أنها تتطور في اتجاه سلبي. بس أنا بقول تطور اتجاه سلبي. هلا كونها تطرفات، فأنا بالنسبة لي هي في اتجاه سلبي. يا ريت كلنا فينا نتطرف بالإيمان تبعنا وما نفرض هيدا الإيمان على غيرنا، بيكون أحسن طريقة فينا نعيش فيها.